Don't forget to subscribe and turn on notifications. اقرا السي ياسين مع راسك، اقرا بحال ما كاين والو. وانا حاضر الحداده ديالي، حاضر واحد السي مبارك اللي جاي من عندكم وداير لنا هنا الروينه. اما حد اليتيمة تتشكي وربي تزيد عليها سي بوشعيب. هادشي اللي قدرتي تقول، وراه قال لك اسيدي عاوتاني اللي ما عنده هم كتولدوا ليه حمارته. صافي. خليك تاكل نقدر ما تقولشنيش واش انت جاتي بحال هكا بحال هكا حيت انت اللي مشيت. هذا شكون يبدل لي الصوت؟ باش تيش خالد تقول يا برا الطبيب هنا كتك. قول لي اش قال الطبيب؟ قال لك عنده ازمة نفسية ناتجة عن تماس كهربائي وصعقه من الطفوله. هيك غير شي. هذيك بابا. حيوريني نورسم. اي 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 اي، ما شفتيش الطبيب قال لي راه عندي سبعة ديال الرواح. اي مش قال لي مشاو لك جوج وبقاو لك خمسه، نقدر نعيش انا. اش غنديروا له؟ thérapie، thérapie يوميا وغتولي مزيانه ولدي. هذا لا طيره بقرا عباد الله، هو اللي خاصهم عبروا يا 40 شدوه بالخوصه حتى مشى لي العقل. دابا انا كيبان ليا والحل هو اللي عندي انا، غنخليو تيبردوا لي عظامه ونشدوه من الخوصه كيرجع لي عقله. علاش غادي تتحاموا عليه بوحدي انا؟ صافي صافي، لقيت الحل، لقيت الحل. قبيلة قبل ما نركبوا الطوبيس، قبل ما يدابز ليا مع ال receveur وبداو نتشانقوا وداك الشيء، طاحت عليا واحد الفكره: علاش ما نجوجوش نجمو؟